ايوه يا عم بتكلم ها يا عم يا لا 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 ايوه بقى ابدع بقى. ايه يا عم يا عم ايه يا عم ايه يا عم مين فينا بقى فاهم حاجة مين فينا بقى فاهم حاجة حد فاهم حاجة؟ حد فاهم حاجة؟ ايوه هي كده هنقولها لكم بعد الشهر الأولاني لا دلوقتي لا على الموبايل دلوقتي الموبايل يطلع دلوقتي. طب هات الموبايل عشان بس تصدق هات الموبايل عشان ما اغلطش بس عشان دي كلمات صديقي الشاعر الاستاذ ايمن بقى طب يلا تعالى يا احمد وحلفني ان احنا نلعب مين فينا خلينا هنا بقى فاهم حاجة كذاب اللي يقول انا فاهم ما هو لو فعلا كده يا حبيبي كان اولى نعرف نتفاهم صح ولا غلط؟ مين فينا بقى فاهم حاجة كذاب اللي يقول انا فاهم ما هو يا حبيبي بس ما هو لو فعلا كده يا حبيبي كان أول نعرف أول مرة بغني من الموبايل بس والله من ربع ساعة أنا أفتكرها وأنا ممكن ذرة من ربع ساعة عمرو يا جامد عمرو يا جامد كمل انت جامد قوي والله ده رأيي إن دي أوهام واللي أنا شايفه ده أي كلام والله ده رأيي إن دي أوهام واللي أنا شايفه ده أي كلام وأنا مش هعمل نفسي ملاك بصراحة كلنا بنساهم الأولى نعرف نتفاهم جامد جامد جامد